السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في درس جديد من دروس مادة الفرنسية المستوى أولى إعدادي لغة دو فرونسي. إذا إن شاء الله غادي نكملو فين وصلنا. وصلنا هنا وصلنا صفحة 88 89. الدرس تيهضر على لو جروب نومينال كاتيجوري دي جونغ دو نومبر دو لا بيرسون، المجموعة الاسمية، الصنف، النوع والشخص. شنو ما يقصد بهاد الدرس؟ هاد الدرس راه ساهل، الدروس ديال لونغ اي غرامير لو دو فرونسي ساهل بزاف، ومن القاعدة غادي نشرحو لكم. هنا قال لكم le groupe nominal est constitué autour du nom de l'un de ces substituts le pronom personnel. يعني المجموعة الاسمية تتكون من واحد الاسم أو واحد الضمير. مثلا يعني فاش نقول لك جو ولا تي ولا إل، هذيك تنقولو لو جروب نومينال، ولا كنبداو بشي سيجي بشي اسم. اوكي. Le nom est un mot variable qui sert à désigner un être, personne ou animal ou une chose, objet, action ou idée. هذاك الاسم وكيعطينا واحد الكلمة متغيرة كتغير اللي ممكن تعير لينا واحد لتر ممكن يكون انسان او حيوان او شيء اخر. اوكي. اون ديستانغ بارمي لي نوم، من خلال الاسماء كنلقاو جوج الانواع. كاين لي نوم بروبر، الاسماء العاديه بحال مثلا نقول لك رشيد، رشيده، فتيح، فتيحه، عبد الرزاق، اسماء، خوله، انتصار، محسن. هادو كيسموا دي نوم بروبر. بحال المثال عطينا هما ايوب، مريم، هادو سميات ديال العرب، و بيير، سيلفي، باغي سميات ديال برا. اوكي. يعني بحال هادو هما لي نوم بروبر. وكاينين ديال نوع كما اسماء مشاركه بحال لو شا، لا بورت، لو جو، يعني القط، الباب، ولو جو اللعب. هادو كيسموا اسماء مشاركه. سيلون لا كاتيجوري دي جونغ لي نون، يعني من خلال النوع، التصنيف ديال النوع الجونغ، لي نون سون سوا ماسكولين او فيمينين. كيقدروا يكون اسماء مذكر او مؤنث. مثلا قلت لك رشيد نون ماسكولين يعني مذكر، اما قلت لك رشيده راه نون فيمينين يعني مؤنث. داكوغ. هنا سيلون لا كاتيجوري دو نومبر، من خلال النوع ديال النومبر، الصنف. elles sont au singulier au pluriel ولا التعدد. مثلا يعني نقول لك حفصة كريمة. حفصة كريمة راه بلوريال، جمع، يعني حفصة وكريمة جوج الناس. اما قلت لك موا غير انا راه داك اي سينغولي. فهمتوا اش بنقول لكم؟ مع التمرين غادي نتفهمو اكثر. لو برونوم بيرسونيل est un substitut du nom, il le remplace، il عندك لا بيرسون. وبالنسبه للضمائر لي برونوم بيرسونيل كما كتعرفوا كاين جو، تو، il، nous، vous، il. je première personne singulier، tu deuxième personne singulier، il ou elle ou on troisième personne singulier، nous première personne du pluriel، vous deuxième personne du pluriel، il ou elle troisième personne du pluriel. يعني بحال تنقول لك انا، انت، انت، هو، هي، هادو المفرد. اما الجمع كاين نحن، انتم، انتما، هم، هن، الى اخره. داكوغ. هنا غادي نقراو النص اللي عندنا هنا. La porte s'ouvrait et l'on vit s'avancer une jeune femme assez grande. Elle était pâle. Ses cheveux étaient bruns, ses yeux verts, son regard grave et sa démarche déterminée. C'était Sarah Zaki. Elle venait de Rabat. هنا قال لكم الباب تحل وشويه كنلقاو بين واحد السيده اللي جايه كتقدم، يعني تخرج واحد السيده اللي هي شابه وشويه كبيره، اللي كانت شاحبه والشعر ديالها كان بغان وعينيها خضرين والنظره ديالها كانت خارقه الى اخره. كانت هاد السيده سميتها سارة زكي وجات من الرباط. نزولنا للاسئله. جو كومبرون كلاس لي مو اون غرا دون لو طابلو. كلاس ينصنف لي مو الكلمات اون غرا اللي غلاضين بحال هادو دون لو طابلو في هاد الجدول هذا. كاين مو كيديزيني، كاين دي زيتر، دي شوز، دي زاكسيون. دي زيتر هما قلت لكم يا اما تكونوا بيرسون انسان او حيوان، دي شوز اشياء، ودي زاكسيون ممكن يكونوا افعال او احداث الى اخره. هنا السؤال الثاني، كلاسيمو سيلون لوغ جونغ اي لوغ نومبر. هادو اللي جبنا منا غادي نحطوهم في النوع ديالهم،
يعني جونغ نومبر يعني واش مذكر مؤنث مفرد جمع إلى آخره. ثالثا pourquoi certains mots commencent-ils par une majuscule؟ علاش شي بعض الكلمات كيبداو بماجيسكول بحال هادي مثلا. رابعا quelle est la nature du mot elle؟ شنو كتعني شنو الطبيعة ديال الكلمة elle؟ كورمبلاستيل وشنو شنو كتعوض داكوغ. ندوزو دابا لي ريبونس. ها هو السؤال الاول، ها هو الطابلو. لي زيتر كاينه اون جون فام elle ou des choses la porte cheveux ou des actions des manches. des manches هو الاحد هنا بحال كيعني لنا واحد شي حاجه وقعت نهار الحد des actions. اوكي نكملو. كاين السؤال الثاني، كاين جونغ ماسكولين يعني النوع المذكر كاين شيفو، وبالنسبه للنوع المؤنث جونغ فيمينا اللي هو مؤنث كاين اون جون في لا بورت دي مارش. اوكي كاين جونغ سينغولي يعني المفرد بحالاش اون جون في لا بورت دي مارش. وكاين جونغ بلوريال الجمع اللي تكون فيه اكس ولا اس الى اخر ما كاينين بزاف بلوريال جونغ بلوريال شيفو. ثالثا certains mots commencent par une majuscule. شي بعض الكلمات كيبداو بماجيسكول يعني بليتر كبيره. شنو ماجيسكول؟ ماجيسكول هو هاد لا ليتر هذا اللي كبير شفتو، والاخرين تكون صغار، هو هذا اللي كبير الاول. شي بعض الكلمات كيبداو بماجيسكول باسكو سون لي بروميي مو دو لا فراز، لحقيتاش هما اللي كيبداو بهم الجمله. لي مو ساره زكي اغابه سون دي مو بروبر. يعني شنو هما الكلمات اللي كيبداو بحرف كبير؟ كاين جوج انواع، كاين يا اما اللي كنبداو بهم في الجمل، يعني اي جمله بدينا الحرف الاول تيكون ماجيسكول كبير كيف كتلاحظوا، ولا الكلمات اللي تيكونوا مثلا دي نون بروبر. راه قرينا دي نون بروبر خلا دابا شويه، بحال ساره زكي نون بروبر، هاي ساره اس ماجيسكول و زير ماجيسكول. راه واخا تقولي علاش تقولي علاش هي ماجيسكول ما جاش في الاول. ماجيسكول ما جاش يعني ما جاش في الاول وماجيسكول لحقيتاش هذا كيسمى نون بروبر. فهمتوني؟ الفوني دو غابه مدينه يعني نون بروبر مدينه ولا شي دوله كيتسموا هما نون بروبر، هما عندهم ماجيسكول. داكوغ عقلوا على هاد النقط هادو اللي قلت لكم. دابا غادي ندوزو للسؤال الرابع. بدي نحاول نقد لكم الكاميرا حيت تحركت شويه. رابعا ال est un pronom personnel. هذيك ال شنو كتعوض؟ كتعوض pronom personnel واحد الضمير، او كتعوض في نفس الوقت اون جون فام، هاي واحد المراه اللي هي شابه. انت نقول اون جون فام ولا ال، هاد ال pronom personnel كتعوض يعني جوج الحوايج. ممكن تقول تعوض لا جون فام ولا ممكن تقول كتعوض انها pronom personnel. داكوغ. هنا دابا غادي نمشيو وهنا خامسا il remplace une jeune femme كتعوض هذيك شابة. دابا نمشيو جو مونطرين، نقراو جو مونطرين بعدا. هاو جو مونطرين. لي لو تكست او كيستيون سويونت. لي لو تكست اي ريبون. نقرا النص ونجاوبو على هاد الاسئله اللي كاينين تحت. C'est ici que les êtres humains de la planète Terre posèrent pour la première fois le pied sur la Lune en 1969. Nous sommes venus en paix pour toute l'humanité. Signé Neil Armstrong, astronaute. Chronique au 10e au 21e siècle، القرن العشرون. دونك نش بغا يقول لي، قال لك واحد لي زيتر هما واحد الناس من الارض، من كوكب الارض، اول مره كيحطوا رجليهم في القمر سنه 1963، ولقاو تماك بان السلم يعني ما يعني بحال الدنيا مكارميه، بحال تقول زعما الدنيا ما كاين لا صداع لا والو. وهادشي قالوا واحد الفضائي استرونوت اللي هو شكون؟ اللي هو نيل ارمسترونغ. ها لاحظتوا بان هنا بدينا بماجيسكول لان بدينا بها جمله، وهادي واخا جات في الاخر الجمله ماشي في الجمله درنا ماجيسكول لان نون بروبر سميه.
نيل أرمسترونغ، بحال كتقول لي رشيد، فتيح، كمال، خالد، أشرف إلى آخره. داكوغ. هنا établir une liste de noms propres et de noms communs. ندير واحد ليست، واحد تقولوا لي واحد القائمة بحال واحد طابلو تقريبا، واحد اللائحة. اعتذر، ليست هي لائحة. ندير واحد اللائحة ديال لي نون بروبر و لي نون كومان. السؤال الثاني تيقول لكم كلاس سي نون سيلون لور جونغ اي لور نوم. فاش يقول لك صنف هاد الكلمات في لور جونغ، النوع، الصنف والعدد، يعني الجونغ والنومبر. اللي ماسكولان ادير ماسكولان، واللي مؤنث اديرها فيمينا، واللي في بلوريال اديرها يعني اللي في الجمع اديرها في بلوريال، واللي مفرد اديرها في سانغولي. باينين. lesquels de ces mots changent de sens au pluriel. شنو هما الكلمات اللي درهم في بلوريال تغير المعنى ديالهم. lequel des noms du texte désigne un pluriel même s'il est au singulier. واحد الكلمة تماك اللي هي singulier و pluriel بحال. انا ندوزو الكيستيون. السؤال الثاني هو جونغ اللي بالنسبة جونغ ماسكولين يعني المذكر كاين اوي، سيال، سيو، روغار، اوم، بوف، انيو، لو. هادو فين كاينين؟ هادو كاينين هنا، حيت كاين شي كيبقاو متبين معايا يعني كيكتبوا ما عارفين كاع شنو كيكتبوا. هادو راه كاينين هنا، جبتو معايا من هنا، مشتيهم من هنا مش هذا السؤال هذا. واو. دابا جونغ فيمينان اللي مؤنث humanité، لوف، انيس، فاش. دابا نومبر سانغولي بحال تنقولو مفرد اوي، سيال، اوم، humanité، لوف، بوف، انيو، فاش، لو. والنومبر بلوريل في الجمع سيو، روغار، اوم، انيس. اوكي. دابا غادي ندوزو. اوكي هادشي اللي كاين هنا. دابا غادي ندوزو جو ديفلوب بلاتي باش تفهموا هاد الحاجه. هاد جوج هو هذا، هذا اللي فيه جونغ فيمينان هومانيتي، وهذا جونغ نومبر. كنوريكم كل سؤال. هذا وهذا باش نقول لك فين هو. اعتذر واحد حاجه نقصتها، اعتذر. بالنسبه لهذا هو هذا السؤال الاول، شتو وهذا كلاسيمو سيلون لور جونغ اي لور نومبر. كلاسيمو سيلون لور جونغ هو هذا، هو الطابلو هذا، هو جونغ. وهاد الاول هذا جو مونطرين، هو هذا. عقلو انا عاود نقولها حتى انا براسي تلفت في الشرح. هاد السؤال هذا établir une liste de noms propres، حيت تقدروا ما تفهموش كل حاجه فين كتبها. établir une liste de noms propres et de noms communs هو هذا، un nom propre nom commun. داكوغ. نمشيو للسؤال الاخر. chaque classe ses noms selon leur genre et leur nombre، يعني genre nombre هو هذا. اوكي. هما les masculins Neil Armstrong, les êtres, le pied, féminin terre, lune, la planète, la foi, l'humanité, singulier terre, lune, Neil Armstrong, la planète, la foi, le pied, l'humanité. pluriel راه كنهضر حيت تلفت، حيت باقي خصني نسالي اللوح على الاقل واحد 3 فيديوهات ولا 4، ماشي هادي اللوح ماني باقي كنوجد فيهم داكشي، كنحاول نسربي بما امكن، حاولت نتعطل بزاف. اوكي. هنا سينو شونج دو سونس او بلوريال. الكلمات اللي درناهم في البلوريال تغير المعنى ديالهم هما لي تيغ اي لي زيمانيتي. اوكي. لي تيغ اي لي زيمانيتي اللي هو هذا السؤال. lequel de ces mots change de sens au pluriel. نجيو هنا وهنا قال لكم lesquels دي النوم بين هادوك لي نون الاسماء دو تيك ديزيني ان بلوريال ميم. واحد الكلمه كاينه في بلوريال وكاينه في سانغولي بحال هي هادي لي زوم. اوكي. سي ليمانيتي كي ديزيني توس لي زوم. ليمانيتي
ممكن نقولوها في سينجولي وممكن نقولوها في بلوريال، يعني مفرد والجمع، اللي هي الجمع ديال لي زوم ديال الرجال. اوكي. ثانيا classe les noms qui suivent selon les deux catégories du genre et du nombre en les plaçant dans un tableau. هاد الكلمات اللي هنا غادي تاهم بحال هادو عندهم الجونغ و نومبر، يعني ماسكولين فيمينان سينغولي بلوريال. راه باينين، راه اللي فيهم اس تكونوا بلوريال، اللي ما فيهمش اس راه بلوريال، بحال هاد راه بلوريال او ماسكولين سير ماسكولين هومانيتي تقدر تحسب فيهم بجون بوف لوف الى اخره. اوكي. باش ندور الاجوبه. هما الاجوبه. جونغ بالنسبه للماسكولين يعني مذكر كاين اوي سيل سيو روغار اوم بوف انيو لو. وبالنسبه للفيمينا كاين هومانيتي لوف انيس فاش. وكاين سينغولي اوي سيل اوم هومانيتي لوف بوف انيو فاش لو. اوكي. au pluriel كاين ciel regard homme انس. تبالي راه واضحين. دابا ندوزو جو ديفلوب باش ندوزو الصفحه الاخرى. جو ديفلوب كونستروي وي فراز او تو اوتيليزا. قال لك نستعملو ولا نكونو تجميع الجمل اللي غادي نستعملو فيهم ديال نون او سانغولي، يعني جوج ديال الاسماء جوج ديال نون سانغولي، يعني سانغولي هو المفرد، ودو نون او ماسكولين، وجوج الاسماء في المذكر، وجوج الاسماء في الجمع بلوغيل، وجوج الاسماء في الفيمين. هنا تقدروا ديروا جمل من جوجل او الجمل كنكتبوها تكتبوهم. اذا غادي نكملوا فين وصلنا بالنسبه لكتاب لوغ دو فرونسي. وصلنا الصفحه 89. 89 هنا غادي نهضروا على لي ديتيرمينون لي زارتيكل. نقراو النص. Les jeux peuvent être plus ou moins compliqués selon le niveau des élèves. L'enfant choisit rapidement une image ou un objet et s'assied face à un meneur du jeu. Il est évident que le meneur n'est pas le seul juge. دونك هنا النص كيهضر الالعاب قال لك يعني اكثر او اقل تعقيدا على حسب الدراري الصغار. يعني كاين الالعاب اللي بالنسبه للدراري الصغار كيجيو سالي، كيجيو صعيب، كل واحد كيفاش داير، فهمتيني. وقال لكم الدري كيختار بسرعه الصوره ولا الشيء اللي غادي يناسبه هو في اللعبه. اوكي هادشي اللي كاين هنا. دابا ندوزو للقاعده. القاعده كتقول نقاد الكاميرا. يلا نكملو. هنا القاعده كتقول l'article est un mot qui précède le nom et précise son genre et son nombre. On distingue l'article défini et l'article indéfini. يعني l'article هو واحد الكلمه اللي عندها واحد تكون عندها واحد الاسم ديالها ولا كتحدد النوع والصنف. وكاين جوج ديال لي زارتيكل، كاين ديفيني و انديفيني. ديفيني محدد و انديفيني غير محدد. مثلا فاش نقولوا مثلا لو ماري يعني الزوج، كنعرفوا بان كنهضروا على راجل شي واحد، ولكن فاش نقولوا ماري شي راجل شي زوج كيف ما بغا يكون حنا ما عرفناش، فهمتيني. فاش نقولوا لا في كنعرفوا بان كنهضروا على ديك البنت لا في. اما فاش نقولوا اون في ما كنعرفوش نقولوا اون في اي بنت كيف ما بغات تكون، فهمتوني. On emploie l'article défini devant des noms communs, principalement dans 3 cas. كنستعملوا هاد l'article défini لمحددين قدام واحد الكلمة، قدام واحد الاسماء ديال نون كومان. راه قرينا ديال نون كومان وديال نون بروبر في هاد الفيديو. في هاد الفيديو هذا يعني الفيديو غادي نحط قبل هذا ديال لاقيهم بجوجهم. دونك الفيديو قبل هذا في هاد الدرس هذا غتلقاو الجونغ اون نومبر. في 3 الحالات كاين لو نون ايت يونيك اون سون جونغ، الاسم فاش يكون بوحدو مع النوع ديالو. مثلا اكزامبل لو سوليي لا تير، يعني لو سوليي الشمس، الارض الى اخره. هذه الحاله الاولى. لو نون بري دون ان سونس جينيرال، الاسم من تيكون واحد المعنى سياق عام. اكزامبل لا فام اي ليغال دو لوم، المرأة هي
متساوية. هنا قلنا la femme est l'égale de l'homme. المرأة متساوية مع الرجل. Ok, le nom est défini par le contexte connu de ceux qui parlent. Exemple, ranger les livres dans le placard. هنا تيبان لي الدرس يجيكم شويه صعيب، هو ما صعيبش، هو ساهل. انا يمكن ما عرفتش كيفاش نشرحه ولا نبسطو لكم، ما عرفتش. المهم هنا اكزامبل ranger les livres dans le placard، بحال تيقول لهم جمعوا الادوات ديالكم في البلاكار. هنا l'article 1 définit introduit un nom commun pris dans un ensemble. Remarque, D peut être un article indéfini pluriel de 1, une, ou un article défini contracté de plus les égale D. دونك انا قال لكم الارتيكل انديفيني غير محدد كيكون له علاقه بالنون كومان. اوكي، رومارك يعني ملاحظه، هنا دي بوتيتر ان ارتيكل اندي، ممكن تكون ان ارتيكل ديفيني هي الجمع ديال ان ولا اون، ان مذكر و اون مؤنث، يعني ان ماسكولين مثلا ان غارسون و اون في فيمينين. اوكي، ولا كتكون دو بليس لي كتعطينا دي، يعني بغينا نقولو دو ونهضروا على حاجه واحده اخرى كتعطينا نادي. هنا جوج الحالات. كنعتذر اللي ما عرفتش نوصل لكم هاد الدرس ديال لي زارتيكل لان خصني نقلب عليه في الانترنيت ونشرحو هكا. المهم التمارين نديرهم، ولكن ما عرفتش كيفاش نوصل لكم هاد الدرس هذا. اوكي، دو est un article contracté de plus le، ولا كان دو بليس لو كتعطي دو. Elle en est de même pour O. O يعني هذا لا بروبوزيسيون هي A plus le هي O. Et O, A plus les O. Les peut précéder un nom propre pour désigner toute la famille, mais le nom reste invariable. Exemple, les بناني ont quitté leur ville natale. كنعتذر في الموت الناس. Exemple, les بناني ont quitté يعني عائلة البناني يغادروا المدينة الأصلية لا فيل ناتال. اوكي، ندوزو التمارين. السؤال الأول، quel est le rôle des mots soulignés par rapport au nom auquel ils sont associés؟ شنو هو الدور ديال الكلمات اللي مسطرين اليوم هنا علاقة مع الأسماء اللي تابعينهم، مثلا une، des، le، un، le. Quelles sont les informations qu'elles ajoutent au nom auquel elles sont associées؟ شنو هما المعلومات اللي عطاونا عليهم؟ Peut-on les supprimer sans toucher au sens de la phrase؟ واش نقدروا نمسحوهم بلا ما نغيروا المعنى ديال الجمله؟ وكومون ابيلتون سي موشن كنسميو الكلمات؟ بوتون لي رومبلاسي بار دوطر تيرم، ممكن نبدلهم كلمات وحده اخرين اللي كل شكون هم. دونك انا كنلاحظوا بان ان كنقولوا المفرد مذكر ماسكولين سينغولي، ان غارسون، ان بروفيسور، ان élève، و اون ماس فيمينين سينغولي يعني مؤنث مفرد، اون فام، اون ايماج، اون بورت، اون فينيتر الى اخره. اوكي، وهنا ديال الجمع ديالهم ها هما التلاميذ، ميمكنش نقولوا ان élève ان سينغولي ونعطيو الف الجمع، دونك غنديرو هنا اي اس اس. اوكي، يعني دي هي الجمع ديال ان ولا اون. ندوزو لي ريبونس. كنتمنى انني نكون وضحت لكم الدرس والمسائل. جاوب لي السؤال الاول. Le rôle des mots soulignés présente le genre et le nombre des mots qui les suivent. الدور ديال الكلمات اللي مسطرين عليهم تماك تقدموا لنا لو جونغ النوع والعدد، لو جونغ et le nombre des mots qui les suivent. مثلا فاش نقولوا هنا لو كنعرفوا بان نهضروا على شي حاجه ماسكولين. لو نيفو تنقولوا ان نيفو يعني ماسكولين مذكر، المفرد مذكر ماسكولين سينغولي. فاش نقولوا ان يعني كلمه موراها تكون ماسكولين اوكي سينغولي. فاش نقولوا اون الكلمه الاخرى تكون فيمينين سينغولي، وحنا غاديين بحال هكا. دونك لو رول دي مو سولينيي الدور ديالهم هو بريزونت لو جونغ اي لو نومبر دي مو كي لي سويف، كيقدموا لينا النوع ديال الكلمات اللي تابعينهم. جاوب لي السؤال الثاني. لي زانفورماسيون كيل اجوت او نون auxquelles elles sont associées ce sont le plus ou moins des informations précises. المعلومات اللي قدموا لينا هما انهم تكون من الاكثر او اقل المعلومات الاكثر تحديدا. ثالثا non ne peut pas les supprimer ces mots appelés d'arche، ما يمكنش نحيدهم. يعني فاش نجي مثلا هنا ونديرو ان اوبجي ونحيدو ما يمكنش نقولو اوبجي، ما يمكنش نقولو امونور، ما جاتش. بحال كتقول لي الطفل حيدنا وقلنا طفل،
بحال هكا تقريبا، فهمتوني. كنعطيكم انا واحد المثال اللي قريب. ما يمكنش نحيدو هنا اون ايماج الصوره ونحيدو نقول مثلا صوره بحال هكا تقريبا. دونك هادو مكيتحيدوش، هاد لي زارتيكل هما باش كنعرفو، يعني فاش شي واحد كيكون كيهضر وقال لك اون كتعرف بغا يهضر على فيمين على مؤنث ولا ماسكولا. هنا هو الدرس ماشي صعيب، الدرس ساهل بزاف، الطريقه باش نوصلوه ما عرفتش كيفاش نوصلو. المهم هما الاجوبه كاينين هنا. رابعا on peut les remplacer par d'autres termes، نقدروا نبدلهم كلمات واحد اخرين بحال سون لي زادجيكتيف بوزيتيف اي ديمونستراتيف، نقدروا نغيروهم بالحوايج واحد اخرين بحال اسماء الموصوله واسماء الاشاره، فهمتوني. بحال هنا مثلا نقدر نقول لكم هاد الدرس هذا غادي نقراوه في الصفحه، غادي نشرحه لكم مزيان. كاين هنا شتو لادجيكتيف بوزيتيف لادجيكتيف ديمونستراتيف ديمونستراتيف، اسماء الاشاره واسماء الموصوله. الدرس غادي نشرحه لكم مزيان وغادي نفهمو لكم ان شاء الله، وغادي ندوزو للتمارين. اوكي تا هو راه ساهل بزاف، هادو خصكم تكونوا عارفينهم في السادس، هاد الدرسي والسادس. اوكي ماشي مشكل. هنا جاوبنا على 4 ياك. دابا ندوزو لجو مونطرين. Complète les phrases suivantes avec l'article défini qui convient. نكملو الجمل هادو بهاد لي زارتيكل هادوك اللي نقراو، l'article المناسب. Professeur qui donne des leçons de mathématiques à mon fils et enseignant arabe. أستاذ كيعطي دروس ديال الرياضيات لولدي يعني معلم في الرباط. Tremblement de terre a fait 18 morts de cette région, dans cette région. زلزال كيخلف 18 ضحايا ديال الموت في هذه المنطقة. الحمداني نوزون انفيتي ا ديني ديمونش. عائلة الحمداني عرضوا علينا باش نتعشاو نهار الحد. جو نيم با انفون كي فون بروي، ما كيعجبونيش هاد الدراري كيديروا الصداع. دون او اطلاس كليما اي ريغورو، في عالي اطلاس الجو ريغورو. فوندردي سوار nous allons toujours au cinéma، يعني الجمعة بالمساء مشينا للسينما، ديما كنمشي كل جمعة بالمساء كنمشيو للسينما. برون اسبيرين بور مو دو تيت، خذ اسبيرين باش تنقص مثلا داك الصداع ولا الشقيقة ولا حاجة ديال الراس، يعني كناخدو اسبيرين باش كنقصو ديك الشقيقة ولا الصداع. اوكي هادو جو مونطرين نجاوبو عليهم. Le professeur qui donne des leçons de mathématiques à mon fils est enseignant arabe. Le professeur هنا نديرو لو شتو يعني الأستاذ لو. علاش درنا هنا لو ما درناش لا؟ لأن لا ديال الفيمينات، كنت كنشرح لكم ديال المؤنث، و بروفيسور مذكر. هنا خصكم في الفرنسية خصكم تعرفوا كلمات اللي فيهم ماسكولين واللي فيهم فيمينين، كلمات اللي كيدلوا على المذكر وكلمات اللي كيدلوا على المؤنث. بحال مثلا قلت لكم السيارة فيمينين غادي نقولوا اون فواتور. الا قلت لكم نافذة فيمينين اون، ولكن الا قلت لكم تلميذ او طالب او استاذ او معلم او قسم هنا مذكر دونك سانغولي، دونك كنقولوا ان ولا لو. اوكي دونك كنقولوا le professeur qui donne des leçons de mathématiques à mon fils et enseignant arabe. Un tremblement de terre a fait 18 morts dans cette région. يلا حطوا هنا درت وهنا درت لو، هما راه نفس المعنى. هادي علاش انا درت حيت ما عرفناش اش من الزلزال اللي ضرب اللي خلف الضحايا 18 واحد اللي مات في ديك المنطقه. الزلزال يعني ما عرفناش اش من الزلزال، ولكن هنا النص محدد ان يعني شي اب كيهضر قال لك واحد الاستاذ تيقري ولدي راه عطاهم الدروس وهو معلم واشنو يعني باين الاستاذ ديال ولدو، فهمتوني. يعني ماشي واحد تيقول لك انا راه ولدي راه جاب مزيان عند واحد الاستاذ، كتعرف من داك الاستاذ تيقري ليه ولده ولا بنته، فهمتوني. ولكن قلت لك مثلا شي استاذ عطانا الشمال ما غاديش تعرف واش استاذ ديال الرياضيات الفرنسيه ولا الشمايات الى اخره. لي حمداني نوزون انفيتي اديني، نادرنا لي لان لي الجمع ديال لو وهنا معروفين يعني هما بزاف، دونك الا كان واحد نقولوا لو حمداني وما يمكنش نقول لان هذه عائله تقريبا بلوغيل، دونك داكشي درنا لي الجمع ديال لو. لي حمداني نوزون انفيتي اديني ان ديمونش. جو نيم با لي زانفون كي فون لو بروي، ما كيعجبونيش الدراري الصغار كيديروا الصداع. لي زانفون من الاطفال، دونك هنا هو بحال حددو ما دارش دي زانفون اي اطفال، دار لي دونك تماك
حذف ليه انه حدد الاطفال، بحال قال لك هاد الاطفال بالضبط ما كيعجبونيش من كيديروا الصداع، ما كنحملوش من كيديروا الصداع. داكوغ هنا دار لي دون لو او اطلس، في اعالي الاطلس، في اعالي اطلس لو كليما الجو ايغيغورو. هنا باين على من كنهضروا على الجو، ماشي اي جو، ماشي ان كليما اي جو، واحد الجو كاين في اعالي الاطلس تكون ريغورو. اوكي هنا درنا لو فوندردي سوار، واحد يعني الجمعة بالمساء. هنا راه حددنا، ماشي درنا ان فوندردي كل يعني مثلا اي جمعة، درنا لو فوندردي يعني واحد الجمعة كنا، ولا الجمعة بين يعني كل سيمانة كدوز الجمعة كنخرجو سينما. دونك هنا راه محدد لو فوندردي سوار نو زالون توجور او سينما. هادو داو لي زارتيكل هما يحددوا لك الكلمات كيف قلت لكم. prends une aspirine pour les maux de tête. هنا قال une، ممكن نقولوا لا prends l'aspirine، ولكن هما قالوا لنا une علاش؟ لان ما محدداش. تنقول لك خذ لك شي دواء، يعني شي واحد كتقول لي مثلا ضرني راسي ولا الشقيقه، تقول لك وسير خذ لك شي دواء، ما قالش لك مثلا سير خذ دوليبران، لا حدد لك، ما حددش، قال لك سير خذ لك شي دواء، فهمتيني. هنا بوغ لي مو دو تيت، الحريق ديال الراس، و بوغ لي مو كيبان لي راه من هاد التمرينات تقدروا تكونوا فهمتوا. هنا ندوزو لجو ديفلوب باش نساليو كومبليت لي فراز سويفونت افيك لي زارتيكل كونتراكتي كي كونفيان. نكملو الجمل بلي زارتيكل. Elle a été élevée يعني هو تربى في المغرب. لا ميزون الحانصة لي سيتيي بخي دو لا نوتر، المنزل ديال الحانصة اللي كان قريب منا. افون دالي على ليكول كريم برون بان، قبل ما يمشي للمدرسة كريم خد الخبز والحليب افيك ان بو دو شوكولا، شوية ديال الشكلاط. لي زونفون الدراري هنا فوازان سون تري جونتي، يعني الدراري ديال الجيران كانوا ظريفين بزاف. هنا جو ديفلوب. Elle a été élevée au Maroc. هنا elle a été élevée au Maroc. بلاتي نشوف هنا هنا au Maroc. علاش درنا هاد او؟ حيت بحال نقدروا نقولوا ا لو ماروك وما يمكنش نقولوا ا لو. دونك ا لو في القاعده كتعطينا او، لو ديال ماسكولين ولا بريبوزيسيون مع الماسكولين كتعطينا او. هادو كتحفظوا مع الوقت، كيتفهموا مع الوقت. Elle a été élevée au Maroc. La maison d'Elhan Saleh est située près de la nôtre. Nadrna 2. Avant d'aller à l'école, Karim prend du pain et du lait. Avant d'aller à l'école, elle apostrophe لأن كاين هنا voyelle. ما يمكنش نقولوا à la école. À l'école كاين دو voyelle كنحذفوا وحده. Karim prend du pain درنا du et du lait avec un peu de chocolat. 2 1. Les enfants des voisins sont très gentils. ألقاكم في فيديو جديد إن شاء الله.